شوفوا لي هالأكلة السندوانات بتشهي. هدول سندوانات بقر كتير طيبين ويعني طريات على الطبخ. هاي الحشوة كترت شوية حمص لأني كل مرة ما بكتر، حشيتهم على مهلي. أنا بربطن ما بعيفن حبل واحد، إذا تركتن حبل واحد هن البقر بيكونوا عراض شوي مو مثل الغنم. حأعبي مي عليهن وأحط لهم ليمون مجفف وورق غار وبصلة وملح للمرقة مشان يعني أطيب. ححطن على الغاز، رح ياكلوا معي تقريبا ساعتين على نار عالية، ما بوطي النار تحتن أبدا. إذا وطت النار تحتن معناها فتحوا، لأني بصيروا بنتقعوا جوات المي عمهلا. لا هيك على العالي. بعلي الغاز وبحطن ساعة، ساعة ونص، كمان ساعتين بكونوا نازلات. بقلي نصن. هاي قطقوطتي عم تاكل عنب كانت همولتي. هلا هيك عم يغلو ما احلاهن. قشيت وشن هيك بيطلع شوية زفر بقشه، ما بتفتح ولا وحدة، مستحيل تفتح وحدة. اشوف رز بالطنجرة مستحيل. انا بقلي نص وبترك نص. هلا هدول بعد ما فطرنا بصراحة هيك كنت حاطة زينة على وشهم بقدونس ورجعت للمرقة، ما بيأثر يعني. خلصت المطبخ، تعشينا الحمد لله. وهي العالم عم تروح على صلاة التراويح. نحن بمنطقة بفرنسا أكتريتها يعني عرب، يعني في يعني حياة هون برمضان حلوة، بس يعني أنا ما بعرف حدا ولا بخيلط حدا أبدا.